بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الجنة هم الفائزون. أصحاب الجنة هم الفائزون. خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الصلاة
سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له يصبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما
فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم وصدق رسوله